اللهم ثبت قلوبنا، اللهم ثبت قلوبنا، اللهم ثبت قلوبنا على الإيمان. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم هب لنا من لدنك وليا يرثنا ويرث آل يعقوب وأنت خير الوارثين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين